السلام عليكم ورحمة الله. هذا الدرس هذا خاص بالميزون فورم كونديسيونيل. دونك لوتي ديال الميزون فورم كونديسيونيل هو كاين في لونغلي اكوي جروب ستيل، وكاينه لا كوموند ديالو هنا وراه فيه مجموعه ديال الاختيارات. دونك بالنسبه للميزون فورم كونديسيونيل غنشوف واحد المجموعه ديال الميزون فورم كونديسيونيل، غنسيليكسيوني ان طابلو غنوجدو خاوي ونمشي نطبق عليه اون ميزون فورم. Donc, il y a des règles de mise en forme en surveillance des cellules. Donc, il y a les valeurs supérieures à, مثلا supérieures à 50. راه كاين دي ميز en forme par défaut هما prédéfinis واجدين، ويمكن ليا نبيرسوناليزي الميز en forme ديالي. يمكن ليا نعطي ان رومبليساج، نعزل الرومبليساج اللي بغيت، كولور. يمكن ليا نعزل كولور دو موتيف باغ اكزومبل، ونعزل ستيل دو موتيف باغ اكزومبل. ويمكن ليا نمشي للموتيف اي تكستور ونعزل اشياء اخرى، مثلا دياغونال هو باغ اكزومبل، وحتى الكولور ديالو. دونك هنايا راه سي فين ميزون فورم يمكن لكم تعزلوا الميزون فورم اللي بغيتو. اهم شيء هو هاد الميزون فورم اللي كتعزلو غادا تطبق على الكونديسيون اللي محطوطه. يمكن لي نمشي للبوليس ونديرو اون غرا باغ اكزومبل، وحتى الكولور ديال الخط يمكن لي ندير كولور اوتوماتيك، ولا خذوا نتوما الكولور اللي بغيتو. اوكي، دونك هاد الميزون فورم اللي عزلت غادا تطبق على لا فالور qui est supérieure à 50. اوكي، الطابلو ديالي غنمشي نخدم فيه بلا فونكسيون اليا اونتر بورن، وغنعزل دي فالور اونتر 10 et 100. Je valide par les touches contrôle entrée، وكيعطيني دي فالور aléatoires. هانتوما راه لاحظتوا كاع لي فالور سوبيريور على حسب الريغل اللي عزلنا سوبيريور ا 50. راه كاع لي فالور اللي سوبيريور ا 50 كياخدو اوتوماتيكمون ديك الميزون فورم اللي حطينا. بما ان لا فونكسيون اليا اونتر بورن كتحكم في لي فالور وغتبقى تاكtualiza كل ما خدمنا في لافاي، غنخدمو واحد شويه 1 2 3. راه لي فالور كيتغيروا اوتوماتيكمون حيت لا فونكسيون اليا اونتر بورن هي اللي كتحكم فيهم. وفين ما كاينه شي فالور سوبيريور ا 50 راه كتاخد الميزون فورم اللي عزلنا. دونك هذه وحده. غادي نمسح الميزون فورم، دونك نسيليكسيوني الطابلو ديالي اللي خدمت عليه. بطبيعه الحال ممكن نخدم على اون سيلول، ممكن نخدم على اون بلاج د سيلول فيرتيكال ولا اوريزونتال ولا ان طابلو. غنمشي لا كوموند ميزون فورم كونديسيونيل اي جيفاس لي ريغل. يا اما راه عندكم جوج الاختيارات هنا، effacer les règles des cellules sélectionnées ولا effacer les règles de la feuille entière. ردوا البال الاختيار. Donc je vais effacer les règles des cellules sélectionnées ونخلي لا فونكسيون اليا اونتر بورن الى احتاجيناها، ما احتاجيناش غادي نغيرو. الريغل الثانيه inférieur à entre. دونك inférieur à اشنو الفرق بينها وبين الاخرى؟ راه غير الكونديسيون، السيمبول كومباريزون. لا كومباريزون هي الفرق بينها وبين الاخرى. اونتر نشوفو اشنو كاين. اونتر مثلا 33 و 74 هو حطت لي فالور من عنده. دونك ممكن نحدد لي فالور ديالي اونتر 0 et 50. والميزون فورم كيما قلت لكم راه يمكن لكم تمشيو تبيرسوناليزيو الميزون فورم ديالكم، تاخذوا الميزون فورم اللي بغيتو. راه حتى لي بوردير ممكن نعزلهم اونكادغي، ونعزل الكولور ديال البوردير حتى هو ويكون اونكادغي. بوليس كذلك غرا. اوكي، راه عندي لي فالور اللي اونتر 0 و 50 راه كلهم كتطبق عليهم داك الميزون فورم. بطبيعه الحال ما خديتش
ما خديتش الغومبليساج، خديت غير الكا. دونك ممكن نمشي لميزون فورم كونديسيونيل، جيري لي ريغل، وراه غنلقى الريغل اللي درت دوبل كليك ونغير فورما ونزيد الغومبليساج. دونك هادو طرق كيفاش ممكن نخدم الا بغيت نغير. دونك هنا راه زدت الغومبليساج وراه غيضاف الميزون فورم كونديسيونيل. Je vais effacer les règles de mise en forme pour les cellules sélectionnées. نمشيو نشوف d'autres règles. Entre égale A égale A راه ما عندهاش علاقة غير بالأرقام، راه ممكن يكون تكست. مثلا égale A أحمد، راه ماشي ضروري يكونوا فقط أرقام، راه ممكن نخدم حتى على التكست. ونمشي ونقاد الميزون فورم اللي بغيت، يا اما نعزل شي وحده من هادوك يا اما نبيرسوناليزي. دونك غادي نخليها بهذا الشكل هذا، وغنمسح الارقام وغنبدا نكتب دو تكست. وفين ما نكتب احمد راه غيعطيها الميزون فورم. تكست ماشي احمد راه ما كاينش الميزون فورم، واحمد راه عنده الميزون فورم. الا غيرت التكست راه كتمشي الميزون فورم. هاد الميزون فورم هادي راه ما كتحيدش بالبوليس. مثلا الا جيت بغيت نحيد الغومبليساج راه ما غاديش يتحيد. دونك ردوا البال. Je vais effacer la mise en forme des cellules sélectionnées ونمشي لحاجة أخرى. Une autre règle. Texte qui contient A, B. Par exemple, on a une mise en forme يا إما شي حاجة اللي prédéfinie من هادو، مثلا remplissage rouge clair. Ok. Donc le texte qui contient les lettres A, B راه هما اللي غيدارو avec le remplissage. Donc إلا عندي ان تكست ما فيهش A, B راه ما كاينش داك الرومبليساج. الا درت A بوحدها راه ما كاينش. الا درت A وسي زيت وزدت لا لتر B كي كونتيان شنو اش من ميزون فورم عطيتها règle texte qui contient. دونك نمشي للميزون فورم كونديسيونيل، نمشي لا ريغل، نسيليكسيوني الطابلو، نمشي لا ريغل نشوف الخطأ اللي عندي فين كاين، جيري لي ريغل. شنو عندي هنا؟ عندي تكست سبيسيفيك contenant A, B وعنده un remplissage. ok. Donc A, B ها هو راه خدا رومبليساج. دونك الميزون فورم اللي كنا درنا هنا جو في جيري لي ريغل. الميزون فورم اللي درنا هنا كتعلق بلي تكست اللي كيبداو ب A, B. دونك الى عندي ان تكست واخا يكونوا الحروف مفارقين، مثلا A حروف B كما درنا في السيلول اللي قبل منها، راه ما كاينش الميزون فورم. دونك الميزون فورم كونديسيونيل غتطبق على لو تكست اللي كيبدا ب A, B و لي زوطخ ما كيهمش، بحال هاد الحاله هادي. دونك هادي سيت اون ميزون فورم. جو في افاسي لا ميزون فورم وندوزو لحاجه اخرى. نشوفو autre règle. Une date se produisant. Une date se produisant. عندي مجموعة اختيارات ما غندوزهمش كلهم، نتوما راه غيبقى لكم الوقت باش دوزوهم كاملين. دونك hier مثلا hier وبغيت نعطيها ان رومبليساج بيرسوناليزي، نعطيها هاد الكولور والبوليس غرا ايطاليك والكولور دو بوليس. غنعزل هاد الاختيارات. دونك الكونديسيون هو تكون لا دات ديير. لا دات
ديير راه غتكون مقارنة مع لا دات سيستيم. لا دات سيستيم خصها تكون محققة على حسب لا دات كورونت. دونك إلا عطيتها مثلا لو 10 2020 راه ماشي إيير. إلا عطيتها مثلا 29 حنا غادي نشوفو حنا راه عندنا أوجوردوي راه هو لو 29 إيكال أوجوردوي راه هو ل 29 5. دونك إيير هو ل 28 5 2020. دونك ها هو راه خدا الميزون فورم. Donc, ce sont des mises en forme conditionnelles. Je vais effacer la règle de mise en forme pour les cellules sélectionnées. Je vais effacer le contenu. On chauffe une autre règle. Valeur en double. Valeur en double. وقتاش غنحتاجوها؟ مثلا عندنا تسجيلات كنسجلو وما بغيناش نطيحو في une valeur en double. مثلا les numéros d'inscription. les numéros d'inscription وبدينا كنسجلوا الاشخاص وعندنا واحد الفورما بالنسبه لا سيلول. الفورما د سيلول بغينا نبيرسوناليزيو الفورما بحيث اننا نسيزيو لي فالور افيك 2 زيرو قبل الرقم ولا 3 كاع. غنخلي لكم نتوما الاختيار. غنديرو حنا دوبل زيرو. دونك دوبل زيرو قبل الرقم غنديرو 3 ديال الاصفار في التيب اي جو فاليد. دونك هذا فورمات سيلول. غنجي لميز ان فورم كونديسيونيل رègle de valeur en double. إلا عندي une valeur en double غدار avec un remplissage en rouge باش تكون واضحة. اوكي غنسيزي واحد غتعطيني 001 جوج 3 اللي نفرض غلط وعاودت جوج راه اوتوماتيكمون كيدار افيك ان رومبليساج باش كينبهني لا فالور اون دوبل. دونك سي بور ايفيتي ان دوبلون. هادي سي اون ميز اون فورم كونديسيونيل بور ايفيتي ان دوبلون باش ما راه حنا بشر حنا كنغلطوا. هاد المساله هادي كتساعدنا بور ايفيتي la saisie d'une valeur en double. Je vais effacer la mise en forme conditionnelle ونمشيو نشوفو une autre règle. نشوفو على حسب الحاجة. نسيليكسيوني دي سيلي ونعطي البوردير ونمشي نشوف شنو كاين. دونك هادو ساليناهم. هادي اون دات سو برودويزون راه كنت هدرت عليها. راه كاين hier aujourd'hui demain dans les 7 derniers jours etc. هادو هضرنا عليهم. دونك غنجي الرègle des valeurs de plage يعني les 10 valeurs les plus élevées. les valeurs les plus élevées. 10 ديال الارقام les plus élevées. غناخذ هذا الاختيار هذا ويكون عنده مثلا remplissage prédéfini bordure rouge ولا texte en rouge. اوكي غنجي غنخدم بالاليا اونتر بورن باش ما نبقاش نسيزي. غنطلب منه دي فالور اونتر 10 اي 150. جو فاليد. ها هو راه عطاني لي فالور كاع لي فالور اللي كتوفر فيهم هاد الكونديسيون ديال ريغل دي فالور لي بلو زيلفي كيدارو اون روج. بغيت نغير الميزون فورم ديالهم نسيليكسيوني mise en forme conditionnelle gérer les règles. غنلقى الريغل اللي درت هنايا دوبل كليك ونغير فورما ونعطيه ان رومبليساج نزيدو. اوكي بما ان لا فونكسيون اليا اونتر بورن كتحكم في لي فالور كتغيرهم اوتوماتيكمون نغيروهم واحد شويه باش نشوفوا التغيير. دونك راه كياخذها 3 6 جوج 8 جوج 10. donc les 10 valeurs les plus élevées. إلا بغينا les 10 valeurs 10% les valeurs يعني 10% من les valeurs غنشوفو 10%.
10% أنا خدمت فوق لا رègle غادي جو effacer la règle. دونك هاد 10% 10% من لي فالور اللي كاينين كياخد نسبة 10% وكيدير لهم رومبليساج. دونك لي زيكزامبل نتوما غادي تختاروهم على حسب لي دوني. جو في effacer les règles. ندوزو une autre règle. 10 valeurs les moins élevées العكس ديال les plus élevées. 10% les moins élevés العكس ديالها. valeur supérieure à la moyenne يعني إلا كانت supérieure à la moyenne inférieure à la moyenne. هنا لا باغ دو دوني سيت اون بار كتعطى على حسب النسبة ديال لا فالور هادو كتعطى اوتوماتيكمون. النيونس دو كولور كذلك سيت اون كولور كتعطى على حسب لي فالور. جو ديكون كيتعطى على حسب لا فالور كذلك. إلا كانت إلفي كيعطيك الفلاش الفوق، كانت ناقصة كيعطي فلاش البا، كانت متوازنة كيعطي فلاش فيغ لا droite. هادو سون دي جو ديكون. غنمشيو مثلا نوفيل رègle. Donc mise en forme toutes les cellules d'après leur valeur. هنا شفنا واحد المجموعة ديال لي فالور. دونك كاين لو نومبر، كاين لو pourcentage، كاين الفورمule إلا بغينا une formule. Donc عندك appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent واش بغيت texte ولا date ولا cellule vide ولا aucune cellule ولا إلى آخره. comprise entre وكنحدد لي فالور. دونك هادوك الاختيارات اللي كنا شفناهم راه كاينين حتى هنا. mise en forme uniquement aux valeurs rangées parmi les premières et les dernières valeurs. راه عندكم الاختيارات هنا. les premières valeurs les 10 premières valeurs كنحددو هنا الرقم، كنحددو الرقم ولا لي ديرنيي وكنحددو الرقم وكنعطيو الفورما. appliquer une mise en forme uniquement aux valeurs au-dessus ou en dessous de la moyenne. راه كنا شفنا هاد الاختيار هذا. les valeurs uniques ou en double راه شفنا en double ولا les valeurs uniques يعني لي valeurs اللي ما كاينينش en double. وهنايا آخر اختيار utiliser une formule pour déterminer pour quelle cellule le format sera appliqué. مثلا égal نعطي واحد الاختيار او هاد لا سيلول. دونك هنا راه بغيتو يخدم على الطابلو كله. انا بمجرد ما سيليكسيونيت لا سيلول اشنو دار هو بلوكاها. دونك غيبقى خدام عليها بوحدها. انا بغيتو يخدم على الطابلو كله. هنا خصكم تاخدو فكره حتى الميزون فورم كونديسيونيل راه كتخدم عليها لا ريلاتيفيتي وكتخدم عليها الابسولي والميكست. دونك انا بالنسبه لي خصني نخليها ريلاتيف. يعني الا كانت داك لا سيلول supérieur ou égal à 10 ou نفس لا سيلول وخصني نخليها ريلاتيف inférieur ou égal à 5. دونك هنا شنو هو هذا الاختيار هذا؟ يعني راه ممكن نديرو دي فورمول. علاش؟ حيت مشينا للاختيار ديال utiliser une formule pour déterminer pour quelle cellule le format sera appliqué. دونك ممكن نوظفو دي فورمول. هنا الاختيار ديالي او يعني بغيتو يعطيني لي فالور لي supérieur ou égal à 10 و لي فالور لي inférieur à 5. دونك هادوك اللي بيناتهم ما بغيتهمش ونمشي نعطيه الفورما un remplissage par exemple en vert. اوكي هنا شنو هي الملاحظه؟ نرجعو gestion des règles gérer les règles. هنا ردينا relative
سواء بالنسبة لا فالور لي supérieure ou égale à 10 سواء بالنسبة لا فالور لي inférieure ou égale à 5. حنا لاحظنا شنو كاين، كاع لي فالور سون supérieure ou égale à 10، هادو كلهم supérieure ou égale à 10. دونك راه خدم على وحده، دونك لقى هاد الكونديسيون هادي ديال supérieure ou égale à 10 راه طبقها. حنا اش غنديرو؟ حنا غنغيرو لي فالور، غنشوفو حنا لي فالور اللي حددنا في الغايقل، ها هما الارقام اللي كبر من 10 والارقام اللي صغر من 5، داخله 5 في الحساب. دونك غادي نطلب منه في لا فونكسيون يعطيني بين 0 باش يحاول يعطيني دي فالور اللي كتنطبق عليهم مسألة. غنشوف واش غادي يعطيني شي حاجة اللي قل. دونك مازال ما عطانيش قل من 5. غادي نخدم على الاليا اونتر بورن باش ناخد لي فالور اونتر، غندير 11 et je valide. ها هي في هاد الحالة هادي راه بدا كيعطيني لي فالور اللي ما خص تطبق عليهم الكونديسيون، بمعنى اصح الميزون فورم كونديسيونيل. وإلا كنت غنسيزي بيدي راه غنسيزي بيدي. دونك هنا لي فالور اللي ما غتطبقش عليهم الميزون فورم كونديسيونيل شنو هما لي فالور اللي جاو اونتر 5 et 10، هما اللي ما غتطبقش عليهم لي فالور. 5 راه داخله في الحساب، يعني اونتر 6 et 9، 6 et 9. دونك هادو استثنيناهم من الحساب. دونك غنخدم ب اي كتختلف على او. اي خص يكونوا كاع لي زارغيومون كيتوفروا، يعني غنطلب منه لي فالور اللي الا كانت هاد لا سيلول هادي وغنردها غولاتيف، ما خصهاش تبقى ابسولي، لان باش يخدم ليا على الطابلو كله خصها تكون مثلا supérieur ou égal à 3، supérieur ou égal à 3 يعني entre 3 et 7، inférieur ou égal à 7 يعني لا سيلول خصها تكون en même temps، بمعنى اصح لا فالور خصها تكون en même temps supérieur ou égal à 3 et inférieur ou égal à 7. هنا غيعطيني لي فالور entre 3 et 7 هما اللي غدير عليهم الميزون فورم كونديسيونيل، الاخرين لا. وراه عندي لي فالور هانتوما كتشوفوا الوقت اللي كنخدموا في لا سيلول راه لي فالور كيتغيروا، الوقت اللي كنخدموا في لافي لي فالور كيتغيروا. هادو واحد المجموعه ديال لي ميزون فورم كونديسيونيل، يمكن لكم تراجعوهم بوحده بوحده وتخدموا بالميزون فورم كونديسيونيل اللي بغيتو على حسب لي كونديسيون اللي عندكم في الطابلو. والى حصه قادمه ان شاء الله.